السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. سورة القصص آية نمبر 44 سے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر. إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر. فتطاول عليهم العمر. وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا. وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا. ولكننا كنا مرسلين. مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر. फिर से पढ़ना. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك. لتنذر قوما ما
يتذكرون ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون بكل كافرون قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله
يهدي القوم الظالمين.